بس خليني اكمل الاعلان، بس خليني اكمل الاعلان، بس اكمل الاعلان. اسمه هذا، اسمه بس خليني اكمل الاعلان. اعلان معوض. اقف ابو التوك توك، خلف الله عليك. وهاي داده من عندي اللكه، هذا شربك داده ابو التوك توك، هذا داده ابو التوك توك، من نعطيني بوسه ابو التوك توك. اليوم احنا وين؟ احنا مطعم شاذلي. وين؟ بغداد شهداء السيديه. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. هذا العرض بيش؟ هذا عرض ال 17. هذا ب 17. هذا 17. هذا العرض بيش؟ هذا عرض ال10. بالعافية. هذا العرض بيش قد؟ هذا عرض ال10. هذا ب 10,000 العرض. هذا العرض بيش؟ هذا عرض 5000. شباب هاي الوجبة وبرجر دجاج 5000 دينار. وين؟ مطعم شاذلي بغداد شهداء السيديه. وين؟ مطعم شاذلي بغداد شهداء السيديه. هذا العرض بيش؟ هذا عرض ال 10000. حيو السمين، اشرب دايد السمين بالعافية. بس قد هذا العرض؟ هذا عرض ال 10000. بس قد؟ عرض ال 10000. هذا العرض بيش؟ هذا عرض ال 10000. هذا العرض ال 10000. بعد ايش عندك عروض؟ عندنا عروض بداخل الصاله 20000 تنزل نرجيله مجاني. 20000 تنزل نرجيله مجاني. توصيل داخل المنطقة مجاني. خارج المنطقة، داخل المنطقة مجاني. زين سؤال. اريد اسالك سؤال. عيوني. اليوم انا خارج بغداد اريد اوصل، توصلوا لي يعني خارج بغداد موجود. خارج هاي المنطقة، شو اسمها المنطقة؟ هاي منطقة بغداد شهداء السيديه. شو اسم المنطقة؟ شهداء السيديه. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. شو تقدمون بالمطعم؟ نقدم بيتزا، وجبات سريعة، ريزو، كنتاكي، شاورما لحم، كنتاكي، strips، لغم، صاج ايطالي. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. شو اسم المطعم؟ مطعم شاذلي. عيد لي هذا العرض بش قد؟ هذا عرض ال 10000. 10000. صوروا عدنان هذا العرض. هذا بيش؟ هذا عرض ال 10000. هذا ب 10000. هذا بيش؟ هذا عرض ال 17000. هذا العرض ب 10؟ هذا عرض ال 10. يعني يم ابو داد السمين الغالي، حي الله السمين. هذا العرض بش قد؟ هذا عرض ال 10000. سمين. هذا بش قد؟ هذا عرض ال 5000. هذا العرض ال 5000. حيوا الغيمه الثقيلة والنعم من شهداء السيديه. تحياتنا لكل اهل بغداد، الصوبين كرخ صافا. اللي يحب يطرب راح نخلي الارقام والعنوان وتوصيل داخل السيديه مجاني. بخيل الماء يصلي على محمد وال محمد بالالف عافية. احنا بمطعم شاذلي بشهداء السيديه، يقدم الوجبات السريعة، عنده توصيل مجاني داخل السيديه، اكلات وجبات سريعة، ريزو، برجر، شو تحبون موجود عنده، وبيتزا، وعنده عروض واسعار جدا مناسبة ورخيصه. وبخيل الماء يصلي على محمد وال محمد. ولسه قيمة هذا الاعلان 2,000,000 في امان الله. وجو.